بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم في قناه ست البيت. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض غدانا. قبل ما ابدا الفيديو، عشان من داخل مصر وخارج مصر كل الناس اللي بتدعم القناه وربنا يوفق الجميع، ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك للقناه. بصي يا ستي، احنا هنعمل النهارده صينيه بطاطس هعملها على طريقتي انا. بصي، بجيب القوطه وفلفل وبصل، ماشي، هنقطعهم ونيجي مع بعض. بس قطعتها حطيتها في ميه. انا دقيت فصين توم عليهم كزبره، حطيت ريحه خل، وحطيت كمان كزبره وفلفل اسود. هنقلب كل الحاجات دي، ماشي. اعملي الطريقه دي بجد تخلي صينيه البطاطس في حته تانية. هنقلبها ونيجي مع بعض. بصوا، انا حطيت نص القوطه والبصل اللي انا قطعتهم على البطاطس وهنقلبهم كده، واحط كوبايه ميه، ماشي، ونيجي مع بعض. ست، انا حطيت كوبايه ميه وحطيت توابل وهنقلب كده، وهنضيف بقى القوطه اللي احنا الباقي اللي قطعناها كده، ونفردها كده من فوق. نغطي بقى البطاطس، ونجيب معلقه سمنه ونحطها او معلقه زيت زي ما انت عايزه، ونحطها على النار. في ناس بتحط فراخ، انا صراحه ما بحبش احط الفراخ مع البطاطس، بعمل دي لوحديها ودي لوحديها. هنحطها بقى على البوتاجاز ونيجي مع بعض. يا جماعه انا طبعا هعمل سلطه، جبت كابوتشا وكمان قوطه وخيار، ماشي. هنقطع الحاجات دي ونيجي مع بعض. نعمل رز بشعريه. حطيت معلقه سمنه كبيره وحطيت شويه زيت الشعريه، ونقلبها كده لغايه ما كلها كده تتحمر. هنقلب بقى الحاجات دي ونيجي مع بعض. الشعريه اتحمرت وحطينا الرز، هنقلب بقى كل الحاجات دي، ماشي. بصوا يا جماعه، انا عايزه الشعريه للبنات المبتدئين. الشعريه لازم تكون باللون ده، يعني ما تحرقهاش، لا اللون ده. ليه بقى؟ بتخلي الرزايه حلوه، ماشي. هنقلب كده لغايه ما الرز يشخلل معانا، وبعد كده نحط الميه. حطينا الميه والملح، هنسوي هنعلي عليه لغايه ما يغلي ويجي يتشرب كده، وبعد كده نوطي عليه خالص. انا حطيت هنا ملام الفراخ، حطيت كرفس وحطيت ورق غار. هتغلي الميه وبعد كده نحط الفراخ. طبعا خلاص اهو بيتشرب اهو. هنقلب بقى كده، اول ما تلاقيه كده نوطي عليه بقى يستوي براحته. غليت يا جماعه، هنحط بقى الفراخ، ماشي. الخلطه دي انا بعملها للفراخ، ماشي. ده بقسماط، مش بقسماط. طبعا لو في فينو عندي بيفيد انا بشيله وبقطعه وبحمصه في الفرن، وبعد كده بعمله في الكبه، بيبقى بالمنظر ده ناعم زي كده. وبعد كده بحط عليهم دقيق ونشا، وبحط بقى عليها توابل. في ناس بتحط مرقه دجاج، انا ما بحطش مرقه دجاج. بحط جنزبيل وفلفل اسود وملح، وحسب ما انت بتحطي التوابل اللي انت بتحبيها يعني. هنقلب الحاجات دي ونيجي مع بعض. طبعا انا بريت الدبيس كده وبحطها فيه في البقسماط، ماشي، واتبلها بيه كده ونحمره في الزيت. نحطه في الزيت كده، هنخلص ونيجي مع بعض. يا جماعه، شايفين الفراخ عامله ازاي مقرمشه ازاي؟ شايفين دي صينيه البطاطس شوفوا عامله ازاي، وادي الرز مفلفل، وادي السلطه، وبألف هنا وشفا.